اختي غادي نشوفوا les cadeaux اللي جابت لي فريميجه. اول حاجة هي هذه، هي وثاني حاجة هي هذه. حلو هذه ولا هذه؟ ليمن، نبداو بليمن. شوفي دابا انا راه فكرت، عندك الرويح، عندك غنجيب البيجامات عندك. انا ما عرفت هذه شنو هي، غادي تكون شي ديكور. جبت لك شي حاجة اللي بقيتي تشوفيها وتفكريني، عندك ما تحل، خصك تعرفي كيفاش تحلها. انا معاك كيفاش نحلها. بسم الله، يلا قولي شنو هي هذه اختي. آه. لا خلي تقولي، يقولوا هما. صافي قلتو، يلا والله تعرفتها. لا لا، هي ما تحلاش بحال انا هكاك. نقول شنو هي. ها انت دابا. دواره، عرفتها. شوف حلو. هي باغا انت هي باش عرفتي غتهرس عند انت. غتهرش. والان شنو هذا؟ راجلك هنا ولا شكون هذا اللي هنا؟ وانا يعجبني واحد حدايا وجيب لي راسي فريميجه، جيب لي عريس. سعيد مول المكياج تغلطت ليه جمع سعيد لي. المكياج ماشي بيه عريس، بغيت العروسة بوحدها. عرفتي ما كيشبه هذا، كيشبه لك انت البارح انت والدري. شرفه واو، انت علاش شفتي؟ لا خصها حجره. ولكن جيب لي راسي، جيب لي couple انا هنايا. أري هادي. لا لا صافي. والله ما بتاخذها. لا ما بغيتش عندك. اختي ما فيهاش الحجر ونشري ال cadeau صافي الحجر. اويلي بزاف عليا. شوفوا واعر. شدي شدي شوف شنو اخر شدي. وقال جابت لي الشكلاط ديال العرس ديالها بلا شوف. الحاجة الثانية هي هذه. شفتي الشكلاط ديال البارح ديال الكافه اسلام؟ عندك هبه، شوفي واش شتتيه ناري. وفريميج راه تعطيها لي هكاك. بسم الله، راه عاشقه فريميج اليوم طلع لي. شوفوا جابت لي الصندوق ديال رمانه وبرطال. شا في جا العرس ديال البارح. هبه شنو عزتي راه شوتي. واو شوفوا ندوق. بسم الله، باش لا ناكل شي الزبيب. شنو؟ واو. شوية شوكولا. شكرا، الله يقبل. ريحتك زوينة. شوتي زوينة. الريحة هادي. عجبتك؟ واعرة. ما نقولوش لهم دابا. ماشي اشهار عاوتاني دايرة لينا في هاد الفيديو. هي اشهار. والله ما اشهار ولا واعر. original. واعر، بصحتك. شكرا. راه ليا راجلي. هاك اختي.